الخضيري وابو المجد. محمد سعد خير الله مؤسس جبهة مناهضة أخوانة مصر من الإسكندرية. أبو حميد ازيك؟ مساء الخير يا أستاذ غيثي، ومساء الخير على الدكتور عبد الحليم أنديل. وأنا بس عاوز قول لي بس أخبار اسكندرية إيه دلوقتي في هذه الدقيقة؟ أخبار مظاهرات الإخوان إيه؟ والله أخبار مظاهرات الإخوان من ناحية سيدي بشر كما هي جرت العادة. تعودت الجماعة إثارة القلائل بعد صلاة الجمعة مباشرة منطقة سيدي بشر ومنطقة ميامي. تمام؟ كان في اشتباكات محدودة جدا في جامع إبراهيم، ولكن انتهت لأن بقى في رد من قبل المجتمع بمجرد إن يلاقوا 7 8 10 ومش أكتر من كده يتجمعوا، فبيطلع المجتمع يقول لهم يعني الموضوع كده بقى ما عادش ينفع خلاص. اسكندرية بقى يعني تقريبا بقى لنا حوالي أسبوعين أو 3 بيتم التعامل بالطريقة دي، يعني بمجرد ما يتجمع 7 8 10 الأهالي بيخشوا يفرقون بالمنطق مش بالبلطجة والإجرام كما تعودنا منهم دائما. يعني دي حاجة. الحاجة الثانية واللي أنا عاوز أتكلم فيها يا أستاذ غيثي، اتفضل. إن إحنا مصر كلها عارفة إن جبهة الشعبية منذ تأسيسنا من سنة وشهر ما خرجش بيان ولا بلاغ وحد رجع عليه وقال ان الكلام ده كلام ملفق. تمام. انا ببلغ المعهد السويدي ان انا ما بتكلمش كلام في الهواء، لا احنا بنتكلم كلام من واقع مستندات معانا. احنا معانا مستندات في مكتب النائب العام بناء على بلاغ تقدمنا به رسميا حمل رقم 13916 لسنة 2013 بتاريخ 9/10. هذا البلاغ يتضمن صور وفيديوهات للاجتماع اللي تم يوم 29 الساعة 11:30 الصبح. 29 ايه 10؟ 29 ايه؟ 29 9 قبل زيارة اشتون بيوم او بيومين. والاجتماع ده كان بترتيب من مؤسسة انا ليندا اللي بتحاول هي واشتون ايجاد سبل والطرق لاعطاء الجماعة قبلة الحياة. خليني اقول لك ان الاجتماع ده كان فيه الاتي: كان فيه محمد علي بشر، كان فيه محمد سويدان، كان فيه اشرف ثابت. محمد علي بشر معروف، ومحمد سويدان اللي هو رئيس العلاقات الخارجيه بحزب الحريه والعداله. بالظبط. واشرف ثابت مندوب من حزب النور. اشرف ثابت كان وكيل حزب النور، كان وكيل حزب النور حاليا في حزب تقريبا الوطن. وعمرو دراج. تمام. واللي مرتب الاجتماع ده وده مهم قوي علي البارودي المستشار الاعلامي اللي تقريبا قضى معظم حياته في قطر. علي البارودي ده يبقى المستشار الاعلامي للمعهد السويدي في اسكندريه. وفيرجينيا هولس هذا الاجتماع تم بتكليف من قبل اشتون، وقالوا ان الاجتماع ده يحصل ويكون بعيد عن اضواء القاهره في اسكندريه. وطبعا حضرتك عارف ان منطقه بحري ناحيه المعهد السويدي منطقه عاديه جدا. طب استاذ محمد، انا بس عشان يبقى كلامنا موثق، بما انه حضرتك عندك فيديوهات او صور يا ريت تبعتها لنا. هم بعتوا الرد واحنا نزلنا الرد بناء على حق الرد مكفول للجميع. ده انا بقول لحضرتك مش ده، بقول في بلاغ حلو قوي، بلاغ برقم اوكي، بس انا ارجوك نسق بس مع الاعداد، ابعت للاعداد الصور دي علشان يبقى كلامنا بالمستندات. انا بشكرك. تمام. بشكرك جدا استاذ محمد خير الله مؤسس جبهة مناهضة أخوانة مصر. دكتور عبد الحليم أنديل النهارده